هذا الله يبارك، هذا ب 13، هذا مقران، هذا ب 13 ثاني، هذا تني ثاني الكحلوش. السلام عليكم. كما تلاحظون خوتي، ماجد راه يتلفت له كيفاش يخير كبش العيد. كما بزاف ناس ما يعرفوش واش هي مواصفات كبش العيد، درنا لكم فيديو خفيفة باش نفيدوكم. رانا في مزرعة الفتح في خميس الخشنه، ولاد العربي. اسمع، تلفت لي انا كيفاش ندير. خونا رواح، هاو خروف شباب. ها. هاو خروف صافي، الله يبارك، ما شاء الله. اوه، شباب هذا. شوف، عندك كي تكون صافي، هاوليك صافي من الله بني زابسي، يكونوا عينيه في زوج يشوف بيهم. عينيه. رجليه. ملاح. رجليه ما يكونوش معوجين. صح. Les rognures ديالو يكونوا زوج، ما يكونش ناقص. صحيت. الذيل تاعو يكون كامل، ما يكونش مقطع. هذا ما كان. ويكون الخروف يمشي ماشي عرج. ما يتكعونش. ويكون هاوليك صافي ما شاء الله. صافي. يعني ما فيش ولا نقص. وعلى la grippe تاعهم هذا كيفاش؟ la grippe هاو صافي الخروف ها. عادي. تعرفوا باللي ما فيه. ولا لقيتو زعما يسيل. الا كان يسيل نيفو تعرف باللي مريض. تسمى راه مريض. حمى. نيفيتيوه. نيفيتيوه bien sûr. آه، تكون الريه تاعو مريضه تكون. يدير قاعد تكون يلهث. تلقى الريه تاعو مريضه، ويكون خروف هاوليك ما فيش الدم في القرون. القرون تاعو ما يكونش صافي ضربات. ايه صافي، الله يبارك، هاوليك خروف ما شاء الله. يكون العين صفراء ولا يكون فيه بوصفاير كيما نقولوا احنا، هذا الابيض هذا يكون عينه صفر. حمراء، شوف الله إيه يبارك. هذا الابيض تاعو يكون صفر، تعرف بلي راه فيه بوصفاير. وتلقى خروف ثاني تعرفوا بوصفاير ثاني، يكونوا ودنيه هكذاك ودنه حموره. حمورة. الا كانوا صفر عرف بلي فيها même تانيك صفوره تانيك. صفورة يكونوا إيه même في الودنين ها. صح. ايه، على حسب الدم، circulation تاع هاي الدم. اللي الا ما كانش فيه دم تعرف بلي فيه صح. انا راني حاب نعرف الكبش تاعنا هذا لا مشحم ولا ماشي مشحم، خويا لازم. الكبش تعرفوا من شحم، تقلب إيه؟ هنا كيما نقولوا احنا في الزعكه تاعو. في الزعكه اذا ايه. كان الزعكه تاعو هنا يابسة، يابسة، عرف فلافة. بلي اللحم شباب ما فيه sans déchet. d'accord. وتقلب ثاني هنايا اللحم تمس هنايا، تعرف الا كان تمس الضلعه هكا. إيه؟ هذه الظهر باللي تمس العظم، عرف بلي خروف ماشي سمين. في العظم هنايا. اه. تعرف بلي خروف بلي ماشي سمين العظمة مست صح. العظمة راهي والا مليحة. كان مسيت ولقيت الحالة كاع، عرف خشينة. بلي شحمه. الحالة عرف بلي خشينة، la peau ما شديتهاش مليح. عرف بلي la peau كاين الشحم. اي والله صحيح. الخروف كي يكون هكا عرفوا باللي خروف، ومن بعد الاولاد يزيد يكسر هذو الزوج، ينحيهم يولوا كبار. صافي تهني، من بعد يزيد ينحي هذو الزوج، يزيد يكسر ويعاود يطلع، صافي يولوا رباع. ربعة. ومن بعد يزيد يكسر هذو. يطلعوا زوج واحد اخرين. يطلعوا زوج واحد اخرين، يولي سداس، ومن بعد كي ينحي هذو يولي جامع. بالك يقلعوا لك جهة واحدة اخرى.